قاعدة أشتغل مع الفريق عندي المتخصص بالسوشيال ميديا بالمكتب إن نرتب لكم المواضيع، وإنه يكون في عندنا فقرات مختلفة، كل فقرة بموضوع أو كل فقرة في عنوان، وأصير في تنوع بالحساب، ويصير طبعا استفادة ومعلومات حلوة تستفيدون منها، سواء كنتوا هاوين، سواء كنتوا مصممين، سواء كنتوا ناس قاعدين تبنون بيتكم. فبعض الفقرات اللي إن شاء الله راح نشتغل فيها راح تكون معلومات مع فرح، تسوق مع فرح، بيتك أجمل مع فرح. هذه الفقرات راح نحاول إن نحطها. واليوم راح تكون ببتدي فيها إن شاء الله فقرة وايد مهمة للمصممين، هي شلون ينجح مشروعك، معلومات ونصايح مع فرح. اليوم بتكلم عن موضوع وايد كانوا مصممين، سواء أصدقائي أو ناس أشوفهم بالمجال، يشتكون من العملاء اللي ما يقدرون ياخذون قرار، ما يقدرون، دايما شاكين بقرارات المصمم، شاكين في قراراتهم، متذبذبة قراراتهم، متغيرة قراراتهم. إذا أنتم مصممين، شو الأشياء اللي ممكن تسوونها تسهل عليكم مهمة إقناع العميل؟ أول شيء وأهم شيء، وأقوله حتى حق تيم التصميم عندي، دايما كونوا في مكان العميل. أنتوا قاعد تتكلمون عن بيت العمر، أنتوا قاعد تتكلمون عن شيء حلموا فيه مدة طويلة، شيء يجمعوا له وايد، وممكن يكون هو أول مشروع بهذا الحجم يشتغلون فيه. فأكيد خاصة إنه ما يكون عندهم خبرة، أكيد عندهم هذا الخوف، عندهم هذا الهاجس، عندهم خوف اتخاذ قرار الخطأ اللي ممكن يندمون عليه المستقبل. دائما ذكروا العميل إنه هو من واجبكم ومن عملكم أنتوا كمصممين بعد ما تعاقدتوا معهم إن أنتوا تلاقون الحل. You find the solution. فلازم تقولون لهم إن إحنا مرينا بأشياء مثل هذه، هذا مو أول مشروع نسويه، واجهنا بهالصعوبات، واجهنا هالقرارات وأخذناها. طمنوهم. والعميل مرات دائما يحتاج تذكرونه بخبرتكم. أغلب العملاء يروحون مع أول أوبشن، هذه نتيجة علمية قريتها موضوع مرة من زمان، إن أغلب العملاء يروحون من الأوبشن الأولاني. فأنت كمصمم قدم أكثر أوبشن أنت واثق فيه كأوبشن الأولاني، عشان تقدرون فعلا تدافعون عنه، لأن أنتم مقتنعين فيه. إذا راح حق أوبشن ثاني للعميل، وايد صعب لكم تقنعونه بشيء ثاني. فهمتوا قصدي؟ فالأوبشن اللي أنتوا تدرون إنه صح، هو الأنسب حسب احتياجات العميل، حسب قدرات العميل، حسب الموقع نفسه والمشروع، قدموا أول أوبشن. نصيحة أقدم لكم إياها، طبعا هذه نصيحة دائما أنا ما أحبذها في أول مشوار الشغل. ليش؟ لأن مهم أنكم تكونون متخصصين بمعنى أن متخصصين بنوع مشاريعكم، متخصصين بستايل معين. ولكن كل حديثي التخرج اللي يوني استشارات بالمكتب اللي أشوفهم، أقول لهم لا تتخصصون بالبداية، دوروا نفسكم، لأن اشتغلوا بمشاريع مختلفة بأنواع مختلفة، جربوا ستايلات مختلفة، لما تلاقون نفسكم، لما تلاقون شنو المشاريع اللي انتم مبدعين فيها، شنو الستايل اللي انتم متمكنين فيه، شنو نوع المشاريع اللي فعلا تعطيكم السبارك هذا اللي تخليكم تقومون الصبح عشان تشتطون تروحون مشروع. وايد مشاريع ناخذها وايد لما يصير يوم الموقع عشان اروح له احس فيه على كتفي، لانه مو الشيء اللي احبه. بس مرات للاسف شيء ثاني يشتكون منه وايد من المصممين، هي التغييرات اللي تحصل بالمشروع. العميل يختار أكثر من شيء، كل مرة يغير رأيه. طبعا موضوعنا اليوم إن شاء الله نخلي الواحد ما يغير رأيه، ونقدر نقنع العميل بالشيء اللي احنا نشوفه أنسب، لأن هذا تخصصنا. لكن في حال أنتوا أخذتوا مشروع صغير، انتبهوا، مشاريع الصغيرة ميزانياتها قليلة مقارنة بالمشاريع الكبيرة. المشاريع الكبيرة ممكن الواحد يحط عليها نسبة ربح أكبر، فيتحمل إنه يتأخر المشروع في مجال إن العميل يغير، ولا راح يأثر على النتيجة النهائية من ناحية الربح. لكن المشروع صغير والمكسب فيه قليل، كونوا واضحين مع العملاء إيش كثر يقدرون يغيرون، إيش كثر عندهم مجال لتغيير التصميم، إيش كثر عندهم مجال لتغيير رأيهم، إيش كثر عندهم مجال لتوقيف المشروع. وايد عملاء
وإذا بالنهاية ما قدرتوا أنكم تقنعون العميل، مسكوا العميل وقولوا له ترى الموضوع كيت وكيت وكيت، إحنا شايفين إن في مشكلة، وحاولوا أنكم تفهمون المشكلة. بعض المشاكل لسبب تغييرات الكثيرة هي واحدة من الأسباب اللي راح أذكرها. أولا، صاحب القرار الرئيسي ما يكون جزء من دائرة الفريق اللي ماسك المشروع من ناحية العميل ولا من ناحية المصمم. شنو يعني ما قاعد يحضر الاجتماعات دايما، ما كان موجود بالاجتماع الأولي اللي طرحت فيه فكرة المشروع وتحدثت فيها، مو موجود، ما قاعد يصير فيس تو فيس مع المصمم. فممكن شو يصير، الكلام يوصل له بطريقة غلط، ما يفهمه بالطريقة الصح، فهو ما يعجب اللي قاعد يوصل له، فييج الشخص اللي بالنص يحس إنه لا، عطوني أوبشنز ثانية، فيفضل الديسيجن ميكر. أو السبب الثاني، العميل ما عنده نظرة المصمم، وهذا تحصل فيني وايد. العميل يدخل المشروع وهو توه بلش يقول شنو هذا، لا ما أبي كذي، أو يبدي يشوف الأثاث بلش يدخل، أو يبدي يشوف النجارة بلشت تطلع، يقعد يقول لا وايد كبيرة ووايد ضخمة، أحسها مو لايقة، أحسها غلط، لأنه ما قاعد يشوف الصورة كاملة، قاعد يشوف هذا البند فقط بالغرفة. وتحصل فينا وايد، خاصة بالكاستم ميد ايتمز، القطع اللي تنبني بالموقع، مثل الكبتات، الكاونترات، التي في يونت. لما تدشون الدار ما تلاقون إلا تي في يونت، ممكن تحسونها ضخمة وممكن تحسونها وايد صغيرة، لكن لما يبلش ينحط الأثاث، تنحط الإكسسوارات، تنحط الستاير، تنحط الإضاءة، ينحط السجاد، تضيع بالطوشة وتصير جزء من التصميم عامة. فممكن أنا أقول حق العميل يا عميل، السبب الأهم بعد إن العميل دايم خايف من الكوست، من تكاليف، فدايما في هاجس الخوف، أمبي هذا ما أقدر أتحمله، ما أقدر أسوي، هذا عالي علي. فوضحوا له إن أنتوا عارفين الميزانية، ومن مسؤوليتكم إن المشروع يطلع ضمن ميزانيتكم، ميزانية العميل، وأكدوا له إنكم راح تمشون. طبعا ما نبي تأكيد من غير فعل، هم هذه مشكلة، هذه ما أوجه، ما أعتب على العميل، أنا دائما أعتب على المصممين، وايد من المصممين العميل في نص المشروع يكتشف إنه دفع وايد أكتر من الاتفاق. لازم يكون عندنا الإمكانية ونكون متمكنين من تصميم مشاريع حسب ميزانية العميل. إذا أنتم ما عندكم القدرة إنكم تصممون وتسوون شيء بميزانيات صغيرة، لا تاخذون المشاريع هذه، ترى أنتم راح تتورطون. إيش راح يصير؟ أغلب الكلام اللي راح يطلع عليكم. فهذه الأسباب الثلاثة اللي ذكرتها، اللي قلت لكم، عنده خوف من الكوست، ما يقدر يشوف النتيجة النهائية، الديسيجن ميكر أو صاحب القرار مو موجود بالصورة. لما تيون تمسكون العميل وتفهمون إحنا نعتقد سبب التعطيل هذا وسبب عدم قدرتنا إن نوصل لحل نهائي، تغييرات كثيرة بسبب السبب هذا، 99% راح تلاقون حل. وترى من مصلحة المصمم أن المشروع يخلص، مو عشان الفلوس، لأن لما المشروع يخلص راح يصير في مجال لمشروع ثاني. فإحنا نبي المشاريع تخلص بسرعة، والمشاريع ما راح تخلص بسرعة إلا بالتفاهم. لازم العميل، حتى لو عميل عصب، حتى لو العميل صرخ، ما فيها شيء، نقعد ونفهم. إذا هذا كله ما ضبط معانا، فماكو إلا معنى واحد: المشروع غير مناسب لكم، والعميل غير مناسب لكم. العميل ممكن يكون زي الفل مع مصمم ثاني، لكن يا أخي في شيء اسمه كيمستري، ما نطبق مع بعض. فلازم نتعلم شلون نعتذر عن المشروع. وإن شاء الله في فقرات جاية بالأسبوع الجاي نتكلم شلون المصمم يقدر يعتذر بطريقة حلوة ومن غير ما يخسر العميل ولا العميل يخسر عن مشروع اكتشف في نص المشوار إن المشروع هذا ما يناسبه. والعملاء لا تزعلون منا من هالكلام، لأن استمرارية المشروع خطر حتى عليكم وتعب حتى عليكم. في طرق نقدر نعالجها، وإن شاء الله الديزاينرز اللي قاعد يتابعوني خلوكم تابعينا، نكمل الموضوع هذا في وقت ثاني.